عادة ما يحدث انخفاض في نسبة السائل الأمنيوسي المحيط بالجنين خلال الربع الثالث من مراحل الحمل، أي من بداية الشهر السابع حتى نهاية الشهر التاسع من الحمل. والسبب في ذلك يعود لاكتمال نضج الكلى عند الجنين وقيامها بوظيفتها، حيث يبلع الجنين بشكل طبيعي جزءا بسيطا من السائل الأمنيوسي وتخرجه الكلى عند البول، مما يساهم في تغيير مستويات السائل يوميا، فتتراوح كميته في الثلث الأخير ما يقارب اللتر. ويراقب الأطباء خلال هذه الفترة نسبة السائل عن طريق إجراء فحص الأشعة بالموجات فوق الصوتية حتى يقيموا كمية السائل الموجودة ويراقبوا اكتمال نمو الجنين، وحتى يتسنى لهم التدخل إذا وجدت تعقيدات أو مشاكل. فإذا كان هناك انخفاض ملحوظ عن المستوى الطبيعي، هنا يتم تزويد الأم بالسوائل الضرورية عن طريق إبرة في الوريد من أجل تعويض النقص ومنع وقوع أي التهابات أو مضاعفات سلبية في مرحلة الولادة، وتقليل فرصة حدوث ولادة مبكرة. كما يؤدي نقصان السائل حول الجنين إلى حدوث تأخر في اكتمال نمو الجنين، بالإضافة إلى حدوث نقص في الدم المغذي للجنين بسبب الضغط على الحبل السري، كما سوف يؤثر هذا الضغط في شكل وجه الجنين وعدم نضج الرئة. السائل الأمنيوسي المحيط بالجنين داخل الرحم هو عبارة عن سائل بخصائص حامضية يحمي الجنين داخل الرحم، حيث يتم إفراز هذا السائل من خلال الأغشية الأمنيوسية المحيطة بالجنين والموجودة في المشيمة والكلى، بالإضافة إلى الإفرازات التي تخرج من الجنين نفسه. ويعتبر هذا السائل مهم عند الأطباء لأنه يساعدهم على تقييم الوضع الصحي والجيني للجنين، كما أن وجوده يساعد الجنين على الحركة بسهولة أكثر. يعد السائل الأمنيوسي خط الدفاع الأول لحماية الجنين من التعرض لأي أذى أو عدوى أو التهابات، كما يحافظ على اعتدال درجة حرارة الجنين ويعزز عملية نمو ونضج الجهاز الهضمي والرئتين، وهو يمنع التصاق أعضاء الجنين مثل اليدين والقدمين ببعضهما.